بها بيسر وخشوع، وأعاني دوما لي ما يقارب 5 سنوات على هذا الحال. أكون طبيعي أحيانا وأحيانا أعاني من صعوبة. يقول أرشدوني ماذا أفعل، هل هو شيطاني أم ماذا؟ اوكي आयत कुर्सी है जिक्र अस्कार के बारे में पूछ रहे हैं कि मैं मुस्तमिर नहीं हूँ जिक्र अस्कार करने में सुबह शाम के, يعني हमेशगी नहीं, दवाम नहीं है। تجده يصعب عليه القراءة والتكبير، لكن لو لم يكن في صلاة، لو الآن قلبت وجهه إلى الخلف وقلت له كبر، تجد بالصلاة يقول الله أكبر. لكن إذا وجهت للقبلة وقلت له كبر، الشيطان يمسك حنكه وتجده مسكين ما يستطيع. لكن نقول له يا أخي لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، إن نطقت حرف واحد غلطة، ما نطقت اشر الله أكبر خلاص امشي. ترى أنت إذا عرف الشيطان أنك ماشي خف ضغطه عليك، وإذا كنت تطيعه زاد سلطان عليك. الله تعالى يقول إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه. ما معنى يتولونه؟ يطيعونه. الذين يطيعونه وينفذون أوامره يزداد شدة عليهم، والذين يعصونه ويخالفونه يضعف